السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. إن شاء الله تكونون كلكم بخير وصحة وسلامة. فيديو اليوم فيديو مختصر، فيديو جدا مهم، من أهم الفيديوهات اللي سويتها على القناة. فيديو عبارة عن روتين العناية بالطفل اللي يعاني من السعال، الزكام، الأمراض الموسمية اللي تخص الجهاز التنفسي. شنو هي الأمور اللي تقدرون تسووها بالذات بفترة الليل ما قبل النوم حتى تحسنون من حالة الطفل، وأيضا تطبق هذا الشيء على الكبار بنفس الحالة. اليوم راح أراويكم شنو راح أسوي لابني، وأيضا أشرح لكم بالتفصيل. هنا أنا عندي بصل. البصل حفرت جزء من عنده وخليت به عسل طبيعي، راح أبقيه لمدة تقريبا ساعتين 3 ساعات، وأعطيه العصير اللي متبقي من البصل والعسل. أعطيه إياه قبل النوم، ملعقتين قبل النوم، ممتاز جدا لتكسير البلغم، السعال، تخفيف الحرارة. أيضا عندي هنا شراب الألدبري سويته وخزنته في الثلاجة، يبقى لمدة تقريبا من أسبوع إلى أسبوعين. أيضا عملت من نفس الشراب اللي سويته، اللي هو عبارة عن خلطة أعشاب. عملت نوع من الجيلي، وخليته بقوالب سيليكون، وبنفس الوقت إن شاء الله أعطيه إياه زينة جدا للمعدة وزينة لتقوية المناعة. أيضا سويت له شاي من الكركديه والبابونج، ممتازين جدا لتخفيف الحرارة بطريقة طبيعية. وأيضا راح أخلي أقراص من البصل على أسفل القدم قبل النوم لتخفيف الحرارة بشكل طبيعي. هاي الطريقة مجربة مضمونة، جربتها لكل أطفالي والحمد لله والشكر كانت ناجحة جدا بتخفيف الحرارة بشكل طبيعي، وأيضا تحسين من حالة السعال والزكام. وإن شاء الله ننوي الشفاء العاجل لكل الأطفال والكبار اللي يعانون من الأمراض الموسمية خلال هذه الفترة. وصلنا إلى نهاية الفيديو، أشكركم على المتابعة، وإن شاء الله أخصص فيديو ثاني أتكلم به على الوصفة باختصار لعمل سيرب الألدبري اللي راوتكم إياه. هي عبارة عن قطرات مزيج من الأعشاب، من أهمها توت الألدبري، ممكن تستبدلوا بأي توت آخر، ومزيج من الأعشاب الممتازة جدا لتحسين من الجهاز التنفسي، من أهمها القراص، ومن أهمها أيضا الكركديه الأعشاب الثانية اللي ترفع المناعة. أشكركم على المشاهدة، وإن شاء الله أراكم في فيديو لاحق. مع السلامة.